السلام عليكم البنات، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. مرحبا بكم بوصفه جديدة اللي هي عبارة على هذا زعلوك ديال الدنجال والفلفله اللي كيجي اكثر من رائع. ولا درتيه بهذه الطريقة اكيد غادي ينال الاعجاب ديالك. ما تنساش الى اول مرة كتزوروا القناة ديروا j'aime و subscribe وتبارطاجوا مع الاحباب والاصحاب ديالكم. اذا غادي ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. إذن في اول مرحلة غادي ناخذ واحد اللاطه اللي كندخلها للفرن وغادي نوضع فيها الفلفله هكذا في حمراء. تقدروا تستعملوا فلافل الوان الا توفرات عندكم، فانا توفرات عندي على هذه الفلفله. وغادي ناخذ الدنجال على هذا الشكل وغادي نحاول نثقبو على هذا الشكل. انا هنا استعملت 3 ديال الدنجالات واحد الفلفله، تقدروا تشويوهم فوق البوطه، فانا كنفضل هذه الطريقة ديال الفرن. صافي غادي ندخلوهم للفرن حتى كيطيبوا. من بعد غادي نخرجوهم. صافي من بعد غادي ناخذ هذه المقيله غادي نحطها على جنب. من بعد غادي ناخذ الكراد ديالي، غادي ناخذ هنايا 2 مطيشات اللي قشرتهم، غادي نحاول نقردهم رقاق. صافي من بعد غادي نديرهم في المقلاة. غادي ناخذ مطيشه الثانية نفس الشيء، غادي نقردها رقيقه وغادي نوضعها في المقلاة. صافي من بعد خديت هنايا 4 ديال الفصوص ديال الثوم، فانا كتعجبني المذاق ديال الثومه، نتوما تقدروا تزيدوا ولا تنقصوا على حسب الذوق ديالكم. صافي غادي نحاول نحككها حتى هي نضيفها على مطيشه. صافي من بعد غادي نزيد شوية ديال الربيع اللي قررتو رقيق، غادي نضيف شوية ديال زيت العود. صافي غادي نوضع المقلاة ديالي فوق النار باش تشحر لينا كلشي. من بعد نرجع لكم. صافي غادي نخليوها تشحر مزيان، نمشيو نقردو الخضر الاخرين باش نضيفوهم. انا الدنجال والفلفله من بعد ما طابو كيجيو على هذا الشكل، حيدت ليهم القشرة. صافي غادي نحاول نقردهم رقاقين، فكما كتلاحظوا فالدنجال هنايا طايب والفلفله طايبه ايضا. صافي من بعد ما ساليت الدنجال غادي نقطع الفلفله حمراء. صافي من بعد ما كملت غادي نضيف كلشي على المطيشه وغادي نحرك كلشي مزيان. صافي هنايا غادي نزيد التوابل، هنايا زدت الملح، نزيد شوية ديال الابزار، غنزيد شوية ديال الحار، فالحار على حسب الذوق ديالكم. غادي نضيف معلقه كبيرة ديال الكمون، غادي نضيف معلقه ديال التحميره. صافي غادي نحرك كلشي مزيان حتى كينسجموا هاد المكونات مع العطريه. صافي كنخليوها تشحر شوية وغادي نطفيو عليها البطاطا من بعد ما وجدات. عندنا الزعلوك ديالي من بعد ما وجد فهو كيجي على هذا الشكل. المذاق البنات رائع، اكيد جربوه ما غاديش تندموا. ما تنساوش ديروا j'aime فضلا وليس امرا.